غادي نمشي حتى للبنكه نقضي ليا واحد الغرض، حيت وقع ليا مشكل في la carte ديالي. هانتوما يا البنات، هادشي اللي لبست، les bottes ديالي غنمسحهم. We rise like tall buildings. خديت هنايا ديما بزاف، شي 10 كاين هاد golden كيعجبو امجاد. خديت كاين هاد اللون هذا، كاين هاد اللون هذا. المهم خليوني حتى نقيسهم لكم وتشوفوهم ملبوسين مع As she puts her hand in mine. We wanna chase the night. ما تضحكوش عليا، شوفوا حتى كليت. هاي بيبيات، السلام عليكم. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي يا ربي. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ المهم كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. مهم كما شفتوا في العنوان وكما شفتوا في ال miniature، اليوم غادي يكون واحد الفيديو غادي نوريكم شي حويجات. المهم غدوزو معايا النهار وصافي. المهم هذه 12 جا راجلي غيقابل لي امجد، غادي نمشي حتى للبنكه نقضي ليا واحد الغرض، حيت وقع ليا مشكل في la carte ديالي، حيت فاش كندخل la carte ديالي شو سميتو ما كتبغيش تستقبلها ال guichet، فهمتوني؟ ايوا دابا غادي نمشي نشوف اختي، هذا ما كان. دابا غادي نمشي نشوف شنو المشكل، غنمشي للبنكه نشوف شنو المشكل، عاد ناخذ يقدر شي حويجات، شي حاجة خاصاني، عاد غادي نجي للدار غنوريكم داكشي اللي غنوريكم، داكشي اللي جبت اختي مشروع ديالي. ايوا شحال هادي ما جبت شي حاجة صراحه، ولكن اليوم غنوريكم داكشي اللي جبت. et voilà، هذا ما كان. مهم لبست حويجاتي، لبست هاد الكيطمه هادي في ال gris وهاد trench هذا في الكحل، شال في الكحل، طاقية في الكحل، ايوا نضيضرات. عندي هاد السويك هذا في الكحل. هانتوما نشوف بعدا البزاتان ديالي واش فيه la carte ديالي. شوفوا هادي ديال الولادة فاش ولدت امجد في ال clinique، محتفظة ليه بها. la carte ديالي ها هي، carte bancaire ها هي، صافي. المهم هنايا فين كندير les cartes ديالي وهذا عنديهم معايا، الزيتان ديالي باش نتقدى شي حاجه، التليفون ديالي، et voilà، هذا ما كان. مبغاش يتسد، صافي ها غنديرو. دابا غادي نمشي نشوف كاين المشكل، واش المشكل غير من ال guichet ولا ندخل عندهم البنكه لداخل ونشوف شنو المشكل. voilà، هذا ما كان. حتى الكود بغيت نبدلو باش نخلي نفس الكود، بغيت ندير واحد الكود اخر اختي. وغنديرو هاد النضيضرات، واخا ما كاينش الشمس بزاف ولكن quand même. هانتوما شوف، نحاول نوريكم. هانتوما يا البنات، هادشي اللي لبست، sac هنايا، les bottes ديالي غنمسحهم. voilà، هذا ما كان. المهم هانتوما معايا، يلا نمشيو. Never stop as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. بنات مهم انا رجعت للدار، صافي حلينا المشكل، بدلت الكود اللي بغيت نبدل. voilà، هذا ما كان. المهم جيت دخلت للدار نوريكم داكشي اللي خديت. ما خديت شي حاجة، خديت غير دانون حيت اليوم صايمه كما قلت لكم. خديت دانون امجاد، خديت هنايا بيمو بزاف، شي 10 ديال هاد golden كيعجبو امجاد. خديت كاشير، خديت هاد العصير هذا تشهيتو يا البنات يكون بارد ونشربو. ايوا وخديت الحليب، اطرو ديال الحليب، وخديت بيمويات هنايا. ايوا صافي هذا ما كان، هادشي اللي خديت زعما صافي. دابا غادي نمشي نصور واحد ال reel في الانستغرام على حساب شي فيسات. ايوا après نشوف شنو غندير. المهم تشوفوا معايا، وغادي نوريكم شي لبيسات وهذا. المهم غنوريكم داكشي اللي غنوريكم، هانتوما بقاو معايا. المهم البنات انا دابا غادي نوريكم داكشي اللي خديت في المشروع ديالي كيف ما قلت لكم، الجديد اللي جبت لكم. اللي بغات اي تساؤل ولا شي حاجة انا خلاص دابا غنجاوبكم، وانما اللي بغات تكوموندي ولا شي حاجة تدخل عندي الانستغرام ديال المشروع ديالي، ها هو غادي نحطو لكم هنا وغادي نحط لكم ال lien في la barre d'infos. دخلوا النيشان تمايا، كونتاكتيوني وانا غادي نجاوبكم على كل شيء وهذا. و voilà، هذا ما كان. مرحبا بكم. المهم دابا غادي نبدا. تقولوا لي شنو هبه، شنو هادشي جبتي، شنو شنو كذا كذا. المهم انا غادي نوريكم حاجة بحاجه. شوفوا شوفوا شنو جبت لكم هنا، شنو هادشي. شوفوا لي بعدا الميكات راهم تحلوا، قولوا لي شنو هادو. هادو العبايات ديال الصلاة بالشال ديالهم. المهم دابا نحل لكم وحده نوريها لكم كيف دايرة. وهذا ها هو الشال ديالهم هنايا، ها هو الشال شفتوا. كيجيو بالدونتيل هنايا، بالعقيق، كيجي فيهم العقيق. ها نتوما بعدا شوفوا لي هاد اللون شحال غزال. المهم كاين هاد اللون هذا ياك، كاين اللي جت بالعقيق وكاين اللي جت بالعقيق، وكاين هاد اللون هذا في القهوي. ها نتوما هاد اللون بلا عقيق، ها نتوما ياكو. كاين هاد اللون هذا ياكو، وكاين هاد اللون هذا حتى هو، هذا بالعقيق، هذا بالعقيق، هذا بالعقيق. كاين هاد اللون الخزي، شوفوا لي شحال واعر، خزي بارد، ها نتوما بالعقيق. كاين ال bleu marine، ها هو بالعقيق. وكاين هاد اللون هذا بحال قلتو خضيضر بارد، داك الخضيضر الزوين بالعقيق. كاين الباج، ها نتوما بالعقيق. وكاين هاد اللون هذا، هاد اللون غنوريه لكم حتى هو بالعقيق، هذا بالعقيق. وكاين واحد اللون اخر بحال الشيبي. المهم هذاك مشى البارح، حيت البارح اللي جبت السلعة لونسيتها لكم وكلشي مشى واحد. هاد الالوان هادو غادي يمشي فيهم اليوم هاد اللون وواحد اللون اخر. وهذا هاد الالوان اللي غنمشيو فيهم اليوم ان شاء الله باذن الله. المهم باقيين الوان اخرين. المهم غنحاول نحل لكم هذه تشوفوها كيف دايرة. توب خطير خطير يا البنات، توب غزال، توب كريب طايح، الكريب الرطب ماشي داك الكريب الحرش طايح. هانتوما شوفوا لي بعدا هذا اللون، انا راه قيسو الناس ديال الانستغرام راه جاني خطير. شوفوا بالنسبة les tailles اللي غيلبسوا هاد العبايات هادو taille standard، غير هو كيلبسوا L، ال S، ال XL وال M، ال S، L، M، ال XL صافي. double XL، 3 XL ما نظنش الصراحة غادي يلبسوهم، حيت هادو انا كنلبس M double XL ياكو، وجاتني هذه هي هذيك لاصقه، جاتني واسعة شوية. ها نتوما كتجي طويلة، راه كتجي طويلة vraiment طويلة بالنسبة للصلاة وبالنسبة للناس اللي كيبغيو يخرجوا بهم بحال هكا، يمشيو يصليو التراويح وهذا راه كتصلح ليهم. شوفوا ليا هنايا الدونتيل هذا اللي ما فيهش العقيق، شوفوا ليا فيه هاد لاستيك من هنايا، ها نتوما كيجي غزال في اللبيسه، ليديدات كيبقاو بحال هكا. ها نتوما شوفوا ليا من القدام، شفتوا كيجي غزال وكيجي طويل كيف ما قلت لكم، وكيجي بالشال ديالها. ها هو الشال، ها نتوما شفتوا الشال راه طويل، فيه الطول صراحة، ولكن العرض ما فيهش بزاف العرض، ولكن تقدري تدوريه جوج د الخطرات في هذا على راسك. المهم كيدور جوج د الخطرات. ها نتوما فيه هنايا هاد الدونتيل هذا في الجناب. voilà هذا ما كان. المهم هادو حتى نقيسهم، انا نقيسهم باغا ندير لكم واحد ال reel باش ما كان غادي نوريكم كيف جايين ملبوسين وهذا. voilà هذا ما كان. بالنسبة la livraison، الناس اللي غيكونوا في المدن كنديروا la livraison، توصلك فين ما كنتي. وبالنسبة للثمن غير 35 درهم للتوصيل، زعما ما كاينش 40 درهم، ما كاينش 50 درهم، غير 35 درهم توصلك حتى لباب دارك. وبالنسبة للفلوس حتى كتوصلك الامانة عاد كتخلصي. voilà هذا ما كان. وبالنسبة لاش بغيت نقول لكم ثاني، كيف ما قلت لكم les tailles اللي كتلبس ال S، L، M، ال XL، توب كريب طايح. رطب، جوده عاليه. بالنسبة للثمن 130 درهم، لا غلا على مسكين، ثمن خيالي. راه هادو يا البنات في السوق نفس الجودة ونفس كل شيء، ما كاين غير 270 الفوق قسما بالله. ونيت هنا في ازيلال انا كنشوفهم وكيغليوهم نفس الثوب نفس، وكاينين بعض الخطرات اللي كيكون الثوب ديالهم حرش حرش، الثوب ديالهم ودايرين 200 درهم. والله العظيم ماشي حيت انا السلعة ديالي كنقول لكم، ولا انا راكم عارفين عليا الجوده، الجودة والاتقان في كل شيء، عارفين عليا كنجيب لكم داكشي زوين. والناس اللي خداو من عندي بيريات وخداو من عندي شيلان وخداو من عندي راه عارفيني انا، عارفيني زعما الجودة ديال داكشي اللي كنجيب وكلشي. داكشي زوين غزال وحتى الثمن مناسب. ما رابحه معاكم حتى شي حاجه، شوية شي حاجة قليله زعما، ماشي تقولوا بزاف ولا شي حاجة قليله. Voilà، هذا ما كان. المهم اللي بغات راه غادي نحط لكم انستغرام ديال المشروع ديالي هنايا ديال الخدمة ديالي، دخلوا contactوني تما راه غادي نجاوبكم، ولا غادي نخليه لكم هنا وغنخليه لكم في la barre d'infos باش يديكم نيشان لعندي، فهمتوني؟ ايوا هذا ما كان، هادشي اللي كاين زعما، ما كاينش شي حاجه. هادشي اللي كنت نقول لكم في داك la vidéo اللي قبل، كنت كنقول لكم راه غنشارك معكم واحد الحاجة وهذا voilà. ما شاركتش معكم في داك la vidéo حيت ما كانش كيفاش، ماشي ما كانش كيفاش، وانما ما وصلنيش هادشي حتى الغد ليه، وما كانش كيفاش نوريكم في داك الفيديو. قلت خليت نوري لهم شي فيديو اخر ونيت جا هذا الفيديو نيت بالمناسبه. ايوا هذا ما كان. المهم هادشي اللي كاين، هادشي اللي جبت. اللي بغات شي حاجة مرحبا الف مرحبا، وراه كما قلت لكم الجوده، اتقان، كلشي. انا راه الحاجة كاينه كاينه كنقولها. الشال طويل كيدور، وانما العرض راه عريض، غير هو ما فيهش بزاف العرض. ها نتوما شفتوا، ها انتم ما فيهش شوية العرض، ولكن راه كيدور، تقدروا تدوروه بحال هكا. المهم تصايبوا خلاص، باقي غادي نصايبوا لكم وتشوفوا كيف داير. تقدروا ديروا ليه غير هكا. شوفوا ليا اللون شحال زوين، شوف. ايوا هذا ما كان. كما قلت لكم راكم عارفين عليا الجودة وكل شيء، كنجيب شي حاجة اللي تحمر ليا وجهي، ماشي شي حاجة اللي غنتحاشم مع الناس. Voilà هذا ما كان. هادو هما les articles. المهم خليوني حتى نقيسهم لكم وتشوفوهم ملبوسين. ما غنقيسش كلشي، وانما غنقيس واحد جوج ولا ثلاثة ولا، المهم نوريهم لكم ملبوسين. صافي، ها نتوما معايا، اي حاجة كانت راه نpartagيها معكم. Pulls dust from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. Hearts running wild. Now the morning is the afternoon. ايوا يا البنات، المهم بقيت جالسة كنصور حتى مشى الحال. ما كاينش الوقت يا اختي، كاينش ما كاينش الوقت اصلا. ما درت حتى شي حاجة من غير البيض اللي سلقت وسخنت الماء باش نعمر اتاي صافي. ماما غادي تجيب لي الحريره وما عرفتش اش غنشوف. غدا دابا نسخن البطبوط، ايوا نشوف اش غادي ندير. كيقول لي واحد الراس مشهيه نفطر بطاكوس، شحال هادي ما كليتو، مشهيه نفطر بطاكوس. واحد la salade كناخدها من عند واحد السناك هنايا كيصايبها غزاله وتشهيتها. كنقول مع راسي غادي نصيفط ال livreur يمشي شو سميتو يجيبهم ليا، ولكن ماشي دابا، باقي دابا الحال غيبرد. ايوا المهم هذا ما كان. المهم نتوما معايا، هادشي اللي كاين اختي. المهم بالنسبة شو سميتو، بالنسبة لدوك العبايات وهذا كيجيو غزالين يا البنات ملبوسين. هاد الفيديو هذا اصلا غادي تشوفوه غادي يكونوا شي بياسات واطارو فيه، غيكونوا واطارو. المهم اللي عجبتها شي حاجة ولا هذا تدخل تكونتاكتيني كما قلت لكم في انستغرام وغادي نجاوب كلشي ان شاء الله باذن الله. وهذا ما كان. المهم نتوما معايا والبنات ما تضحكوش عليا، شوفوا حتى كليت وكلشي، عاد تفكرت بلا ما صورتش لكم شنو حطيت الفطور والله العظيم. المهم كما قلت لكم الحريره حطيت داكشي اللي قسم الله، حيت كما قلت لكم ما درتش اليوم الفطور، مشى الحال. بديت كنصور لكم حتى مشى الحال. جبت واحد la salade ها نتوما كتجي غزاله، كتكون فيها tomates cerises، مقارونيه، thon، maïs، الخس، الروز والخيار. المهم واحد la sauce يا البنات غزاله، الحليب، العصير. المهم ضروري الماء، زيت البلديه، التمر، جوج ديال طاكوسات، واحد حلو واحد حار، حيت بالنسبة لماما ما كتاكلش الحار، انا كنحماق على الحار. حطيت تمايا بيمويات، هنا املو، هنا الكاشير، هنا La Vache qui rit وكيري. Voilà اتاي، عمرنا اتاي، البطبوط كان تمايا. ايوا هذا ما كانوا كلينا داكشي اللي قسم الله. كاين هنا البيض، ها هو البيض. كم نسيت ما حطيت شباكيه وهذا، والله العظيم الا خرجت لي من دماغي، ولكن ماشي مشكل. المهم دابا غادي نهز هادشي نجمعو ونغسل الماعن وكلشي. Laugh so loud as the hours.